عشان هحتاجها كل ما بدوكيمنت اول باول، ده بيريحني مستقبلا. اخر حاجه بقى بعد ما بتيجي الحاجه وبسلمها للي بيراجع او whatever، واخر مرحله خالص انا بفتح الفايل الجميل كده اشوف ان الفايل اللي قدامي الاوتبوتس بتاعته ريكوايرد زي ما الكلاينت عايز بالظبط، وان كل حاجه تمام، وده جزء من شغلنا برده. وخلاص ببتدي اسلم التاسك دي، واتاكد بعدها بعمل كوميونيكيشن مع الكلاينت، اتاكد ان هم ساتسفايد، ولو عندهم كومنت برجع لللينجوست بالكومنت ده واقول له ونشوف الدنيا واصله لايه، وباخد بقى ببعت له الانفويس بتاعتنا بيملاها بنكونفيرم، ببعتها بقى للفاينانس بعد كده. ماشي؟ طيب بروجكت لايف سايكل زي اي بروجكت لايف سايكل في الدنيا. الترجمه نفسها في انيشيشن وفي ديزايننج اند بلاننج وفي اكسكيوتنج وفي مونيتورنج وكنترولنج وفي كلوزنج. تمام؟ حسب الستاندردز بتاعت الايزو، حسب ما انا فهمت لان انا ما عدتش بيها قبل كده، عملت البروجكت سايكل كالاتي. المفروض الانيشيشن اول حاجه عندي 3 ستيبس، انا بانالايز البروجكت، افهم السكوب بتاعته وبايدنتيفاي هو السبجكت ماتر ايه وعايز ايه بالظبط ومش عارف ايه. تاني حاجه بتاكد ان البروجكت كومبليت، مفيش حاجه ناقصه، مفيش حاجه كورابتد، مفيش ورق مثلا مبعوت لي PDF مش باين مش عارف ايه، بتاكد من كل حاجه فيه. بعد كده بظبط ورقي ودنيتي عشان، او بظبط البروجكت والفورمات بتاعته وكل حاجه عشان تطلع الاوتبوت زي ما الكلاينت عايز. حلو كده؟ تاني حاجه بقى البلاننج والايفالويشن والديزايننج اند سو اون. انا بشوف بظبط السكادجول والفريم تايم او الفريم ورك بتاع البروجكت، وبكلم الفندور وبنالوكيت بقى، نبتدي نالوكيت البروجكت لللينجوست والريسورسز بتاعتنا، ونبدا نكونفيرم معاهم ان هم بداوا يشتغلوا وكل حاجه ماشيه تمام. بعد كده بقى المرحله اللي هي بروجكت اكسكيوشن، دي بقى هنا البرودكشن بيتيك بليس. انا دوري كسهيله او كبي ام ما بعملش حاجه غير ان انا بس بتشيك انت في مشكله ماشي تمام، طب ابعت لي سامبل، لو خصوصا لو دي اول مره اتعامل مع اللينجوست ده. بعد كده بقى المونيتور والكنترول هي مرحله الكيو اي. بعد ما باخد الحاجه وتروح للمراجع وكل الكلام ده، بتاكد زي ما قلت تاني لو تشيك بقى مفيش سبيس، مفيش مش عارف ايه مش مكانها، مفيش حاجه ناقصه، لان على فكره في حاجات بتيجي بعد المراجعين كمان بتبقى ناقصه حاجات، وفي كلمات غلط وبيبقى في جرامر غلط، فبتبقى حاجه مأساة يعني. بس ولما ببعت فايل زي ده للكلاينت ما بيبقاش عمره مصدقني ان ده مر ب3 أو مرحلتين أو 3 مراحل. بس حقه، هو بيدفع فلوس عايز خدمه كويسه. اخر حاجه بقى بقفل البرودكت او الديل بتاعي، بسلم الكلاينت بتاكد ان هو مبسوط وسعيد وساتسفايد جدا، بقفل الانفويس بتاعتي مع الكلاينت وببعت لللينجوست الانفويس بتاعته، وكل الحاجات دي بقى بريبورت بيها للفاينانس ديبارتمنت، وهم بقى بيظبطوا فلوسهم وانا بظبط الشيت بتاعي، وبقول للفندرز بقى الفيدباك بتاعتي او الفيدباك بتاعت مثلا المراجع على المترجم، وهي تبتدي بقى المترجم اللي هو ضايع بنحطه بنسيبه في الشيت بس بنعلم عليه احمر، وبرجع للسيلز ان احنا الكلاينت ده كويس جدا، فبيتحط مثلا في خانه الاخضر الجرين عندنا، بحيث لما يجي منه ريكوست فده بيترد عليه بسرعه جدا. كل فتره بقى بنتشيك انت مبسوط، احنا بنعمل مش عارف ايه، طب ما عندكش حاجه نعملها لك اتصان بس. خلاص انا خلصت. البرزنتيشن عن دور المترجم بس، ما فيهوش اي حاجه ثانيه عن اي شغل لحد تاني. بمنتهى البساطه الكلام اللي قالته نورا لما نبتدي دلوقتي، انه المترجم لازم يبقى فيه 3 حاجات، يا اما خريج جامعه متخصصه، يا اما عنده 2 سنين خبره، يا اما عنده 5 سنين خبره. طب هو مش خريج جامعه اصلا، المترجم بيعمل ايه؟ اول حاجه بيستلم الملفات سواء سوفت كوبي او هارد كوبي. لينا ملاحظات على الهارد كوبي مش قد كده. تاني حاجه لو العميل باعت انستراكشنز معينه او باعت جلوسري، فالمترجم المفروض ان هو بمنتهى البساطه يلتزم بالجلوسري اللي هو باعه. طب مش عاجبني، هو بعت خلاص مالناش دعوه، ده اذا بعت. تاني حاجه بتاكد ان الديدلاين ده مثلا هيعرف يخلص فيه الترجمه. انا ما ببعت لي ملف بيخلص في 10 ايام ومطلوب في يومين، طب انا سوبر وهعرف اخلصه اوكي، انا مش سوبر مش هعرف اخلصه ارجيكت طبعا. تمام؟ ببص على الملف بقى من اوله لاخره. الملف مثلا 20 او 30 صفحه ببص عليه من اوله لاخره، اتاكد ان انا هعرف باذن الله يعني
اترجم فيه. في حاجه مثلا انه الملف ممكن يبقى في اخره خالص ختم الشركه وفي اسم الشركه عربي وانجليزي، وانت تقعد تبرم حوالين اسم الشركه فين ما تلاقيهوش، في اخر الملف تكتشف انه موجود في الختم. فسيرفي كده الملف من اوله لاخره علشان لو في حاجه زي او لو في مثلا كان حصل قبل كده انه الملف جه في صفحه انجلش وانا خلصت الترجمه وبعدين لقيت الصفحه اوريدي عربي. كان احساسك ايه؟ انا كنت مبسوطه بصراحه، الترجمه بتاعتي طلعت كويسه. يعني هو هنا عمل كومباريسون بين الاثنين. نقطة مهمة خالص. تمام؟ نفهم الموضوع عن ايه؟ يعني انا مثلا لو انا ما بترجمش ليترشر وجاي لي روايه، خلاص انا مش هترجم، بس انت على الاقل تبقى عارف ان ده ليترشر اصلا، مش تاكسبت وانت ما تعرفش ايه اللي جوه، او تريجكت وانت ما تعرفش برضه ايه اللي جوه، على حسب هتاكسبت ولا هتريجكت. بعدين هنبتدي ترجمه باذن الله. تمام؟ المترجم لازم يترجم الملف زي ما جاله شكلا كده، يخرجه بنفس الشكل في الترجمه، عشان ما ينفعش مثلا الناس ما بتعملش الاينمنت، انه الملف كده جاي بمحاذاه معينه فهو سايب لي سطر طويل وسطر صغير، سطر طويل وسطر صغير، او مثلا في سبيسز ما بين الكلمات، او في سبيسز ما بين السلاش والكلمه اللي قبلها، او الكوما والكلمه اللي قبلها، او الدوت والكلمه اللي قبلها. دي حاجه مش لطيفه خالص. تاني حاجه اللي انا لسه قايلها دلوقتي، اللي هو اللي يعمل الاينمنت للملف كله، يعمل بولد، يعمل ايتاليك، ياخد باله كويس جدا من الكلمه. لو انا استخدمت مثلا كلمه فوق زي الكونتراكتور وعملتها متعهد، وجيت في نص الكلام عملتها مقاول، وبعدين جيت عملت حاجه تانيه خالص تحت، ده كده مش تحت. انا بداتها متعهد، خلاص انا همشيها في الملف كله متعهد، حتى لو الشائع مثلا مقاول، لا بس خلاص انا عملتها فوق متعهد، عملتها في النص متعهد، عملتها في الاخر برضه متعهد. ما احطش جمله طويله جدا تختصر في 3 أو 4 كلمات، خصوصا في الانجليزي. يعني مثلا نود ان نلفت عنايه سيادتكم الى كذا، بليز بي انفورمد، وخلصنا على كده. ما ينفعش نحط الجمله الطويله العريضه دي في الانجليزي، ما ينفعش للاسف الشديد. لو بدات الملف وانا صحتي حلوه كده وفطران والدنيا تمام معايا، وجيت في نص اليوم ما حصل لي دوخه ومش قادر اكمل ومش عارف ايه، وبعدين الملف في الاخر خالص اشتغلت وانا تعبان، وبعدين في الملف في الاخر رجعت تاني زي الفل. في جزء في النص في مشاكل، وقت وانت شغال وانت تعبان هيحصل مشاكل في الملف، فالمفروض ان انا ابتدي الملف واخلصه وانا بنفس اليقظه وبنفس الدقه وبنفس كل حاجه وانا بشتغل، بحيث ان الجزء اللي في النص ده هيحصل فيه مشاكل، لازم هيحصل فيه مشاكل. طب حصل المشاكل دي، لازم بقى بعد لما اخلص اراجع الملف عشان ما يحصلش يبقى ايه، في جزء كويس وجزء وحش، هيحس ان في 2 من المترجمين شغالين في الملف نفسه. اهم حاجه الارقام، تواريخ، المبالغ، اسماء الهيئات والحكومات والوزراء، دي ما ينفعش فيها هزار. ما ينفعش مثلا انا اترجم اسم الشركه بشكل وهي اوريدي موجوده اونلاين، حتى لو الترجمه بتاعتهم وحشه خلاص انا ماليش دعوه. يعني ممكن يكون الترجمه نفسها مش قد كده، بس هم اوريدي اعتمدوا الترجمه دي وموجوده على ويب سايت ليهم. ما ينفعش ان انا احط دوت في الانجليش مكان كوما في المبالغ، يعني مثلا مليون حطيت كوما، 800,000 حطيت كوما، مش عارف ايه، و97 قرش مثلا. 97 قرش اللي في الاخر دول بيتحط دوت. لو انت وصلت للصفرين دول مع باقي الرقم فانت كده دخلت في مبلغ تاني خالص. احيانا في العربي لما تيجي تكتب كده فالارقام بتظهر لك انجلش، يعني انا دايما بكتبها جوه العربي انجلش اللي هي الارابيك الليترز او الارابيك فيجرز. الهندي بقى اللي هو اللي احنا متعودين على ان نقول مثلا ان ده رقم عربي ده رقم هندي، بس احنا بنكتب بالارقام العربي، انا بكتب بالارقام العربي اللي هي 1 2 3. دي ارقام عربيه مش ارقام انجليزيه او لاتينيه، دي ارقام عربيه. الهندي اللي احنا متعودين عليه اللي هو الواحد واقف مظبوط اذا جاي سبيشال انستراكشن من الكلاينت بتقول لك استخدم الهندي كاركترز في هنا الموضوع بسيط جدا، يعني انت بتخش على الاوبشنز بتغير بس بدل ما هي ارابيك بتخليها هندي بس، خلاص كده الموضوع ايه خلاص. لو عندنا ملف وجاي لي اول صفحه اندكس او تيبل اوف كونتنتس،
ما ينفعش اكتب فهرس واكتب المقدمه واحد مش عارف ايه اثنين وثلاثه، لا احنا بنعمل تيبل اوف كونتنتس بحيث ان هو اوريدي المقدمه ظهرت في صفحه 5 يظهر لك رقم الصفحه فوق، يعني ما تحطش انت الرقم من عندك. تمام؟ اوتوماتيك. بالظبط اوتوماتيك. الاوتوماتيك نمبر والهيدرز والفوترز. لو هو اوريدي جايب لك الملف فيه هيدرز وفيه فوترز خلاص حط. لو هو مش حاطط ما تحطش. لو هو عنده ارقام اوتوماتيك بنحط الارقام اوتوماتيك. تاني مرحلة في الترجمة. تاني مرحلة في الترجمة. الترجمة متعبة على فكرة جدا. خلصت ملف. نفصل شوية. الناس بتحب تشرب قهوة معرفش ليه. بس خلينا نشرب قهوة شوية وبعدين نرجع تاني لنا. أنا خلصت عملت الترجمة، ظبطت الهيدرز والفوترز، حطيت الأوتوماتيك تيبل اوف كونتنت، الأوتوماتيك نمبر، كل حاجة تمام زي الفل. خلصت الملف من أول لآخر. ابص عليه بقى، اتاكد بقى من ان الترجمه ما فيهاش حاجه ناقصه، يعني انا ممكن مثلا اكون نسيت سطرين في النص كده مثلا وقعوا مني مثلا، او في جزء قبل يعني بولت نمبر كده وانا نسيت الحته اللي من فوق دي مثلا، فما ينفعش، لازم ابص عليه تاني وراجع كله. تمام؟ لو حصل مثلا وانت بتترجم كده في ساعه جلاله ولقيت الترجمه ايه؟ هتبقى اظبط لو غيرتها، فتغيرها عادي، انت اللي بتترجم وانت اللي بتغير، مفيش مشكله. اخر حاجه لو العميل بعت لك ابديت وقال لك لا والله انا مش عاجباني كلمه متعهد دي خليها لي مقابل، فانت هتروح ماسك الملف تروح عامل ريبليس للكلمه اللي هو عايزها او للحاجات اللي هو عايزها. لو زي ما استاذ مهند قال هو عايزها ارقام هندي فهنعملها له بس من الاوبشنز ونخليها له هندي مالناش دعوه، هو حر. ونراجع برضه تاني على الارقام، تواريخ، مبالغ، وميرسي جدا على سماعتكم. Okay, the competencies and the qualifications of a translator, as Mr. Ahmed and Noura said before, he should be graduated from a faculty related to translation field, like Alsun, Faculty of Arts, and so on, or to have 2 years practical experience certified, while graduated from any other faculty that doesn't relate to translation field. The last option to be don't have to be graduated from a faculty, or he can be graduated from an institute, or doesn't have any certified authority, but providing 5 years practical experience in translation company. So these are the competences and the qualifications of the translator. Okay, we have some standards that translator, according to Aizu, that he should follow. First of all, to comply with the specific domain and the client terminology, to check the domain if it's legal or medical and so on, and if I'm well enough to translate and follow such domain, and to comply with the terminology and other references material that provided by the client. And also to ensure that terminological consistency, like as Mara said, if I used a specific term, I should follow this term all along the file or the task. Semantic accuracy of the target language accuracy. Semantic accuracy to be sure about the spelling checks and to the Arabic, how we use these words in our language, and the target language, whether Arabic or English. The appropriate syntax, spelling, punctuation, diacritical marks, and other orthographical conventions such as capitalism and word norms, and these things, it's very important in the target language. And the lexical cohesion, to make the reader or the one who will read the translation, it's like consistency, like every word, every sentence is related to the previous and to the next, not like it's separated parts. Yes. Compliance with the client study guide, as we said before, the domain and the language register and language variants, as we may have some clients using specific programs, specific fonts, and so on. Also the applicable standards, and a very important thing, formatting, to try as much as we can to make the
the target to be like mirror formatting with the source that we have received. And also to consider the audience and the purpose of translation. If we are going to translate to legal or to normal people who are going to read, so this makes difference in the style of the translation. So we should consider these things. And as Marwa said, if we have any uncertainty of something while we are translating, like we can have the name of the company, we couldn't find it, or there is something that missing parts in the source, or anything that I feel suspicious in the translation, I can be back to the project manager, then he can back to the client and refer back to me to make that everything goes on the right way. Check. It's very important that by the end of the translation that we should check and we have overview look on the translation and the target to make sure that we didn't miss any sentence or paragraphs. For example, if I choose to refer something or to be back, I may forget about it. So by the end, by doing checking, I can check the spelling, check anything misses phrases or sometimes B paragraphs. So it's very important, and also to ensure the compliance with the relevant translation project and requirements that mentioned by the client. And then the translator make the necessary actions due to these changes. So by concluding this understanding, the most important things that I see that understanding of the task specifications to be able to translate, because if I don't understand the specifications of the task, I will not be able to translate the task. Then the accuracy and original composition, formatting and the checking, and also to have the overview of the file before translating. So I think these are the most important points that translators should consider in translating. Thank you.